هي شيء مثير. أنا لا أفهم. أنا شاهدت مسلسل من لبنان، من مصر، من دبي، من الخليج. لا أفهم. هي صعبة أن أقول، لأنني أنا أفهم ربما 20% أو أكثر، 40% كلمات، ولكن لا أفهم المعنى the meaning. المعنى. نعم. لا يمكن أن to follow أن أتابع يعني أو أتابع. لا يمكن. ولكن يبدو لي اللغة العربية هي واحدة. ليس فرق كثيرا. يوجد نكتة مختلفة. نقاط مختلفة، مفردات مختلفة، ولكن يعني هي واحدة. أكثر من أنا كنت أعتقد أن يوجد فرق كبير بين اللهجة، ولكن بين الشامية لهجة سامية، لهجة مصرية، لهجة خليجية، ليس. أنا أعتقد أن إذا أنا سأسافر في البلد، في مصر، في الخليج، بسرعة سيمكن أن أفهم. نعم، لأن هذا مهم، لأن بعض الناس يعتقدون أن الخليجية أو المصرية أو السورية هي لغة مختلفة، ولكن هذا ليس صحيح. في النهاية هي لغة واحدة. أن يوجد كثير من الكلمات الذي أنا أعرفه، ولكن التي أعرفها، ولكن لا يمكن أن سمع، لأنني كثيرة أو كيسة النطق مختلف. نقطة مختلفة. أنا لا يمكن أن how do you say recognize أن أتعرف على الكلمات. ربما عندما أنا أسمع، أنا أعتقد أن 20% فقط هي شبيهة similar. how would you say متشابهة مع الفصحى، ولكن في الواقع ربما أكثر، ربما 60%، ولكن نعم. أنا لا أسمع، لأنني أنا لا I just don't hear it. نعم، ولكن يوجد مشكلة أخرى. أنت تحب أن تسمع الأخبار وتقرأ كتب، وهذا صعب. يعني أنت تحب أن تقرأ وتسمع محتوى صعب. لذلك أحيانا ممكن بعض الكلمات التي نستخدمها في الحياة اليومية ممكن أحيانا أن تجد صعوبة في أن تفهمها. أوافق. نعم. أوافق معك. هي مثير جدا في الكثير من اللغات، مثلا في الصينية
الفرق بين ماندرين وكانتونيز مهم. في الشيء how would you say رسميا شيء سياسية اقتصادية مهم. المفردات نفس الشيء نفس المفردات أوكي. ولكن المفردات لكل يوم فرق كثيرة كبيرة. نعم. هي that's a normal pattern. هي how do you say هي نمط طبيعي أو شيء طبيعي شيء. أوكي، لكن هذا جيد. يعني الآن أعتقد أنك في مستوى الآن جيد. يعني أعتقد الآن أنت في مستوى تقريبا B1 تقريبا. ممكن في الاستماع مستوى عالي جدا، أو في القراءة وفي الكلام أيضا مستوى يعني B1 ممكن. أنا أعتقد أن للأسف الفرق how do you say distance again المسافة بين B1 و B2 كبيرة جدا. كبيرة جدا لأنني عندما نبدأ ندرس لغات كثيرا من الكلمات high frequency الأكثر انتشارا أو المنتشرة بشكل كبير. انتشارا like spread out right انتشارا and هذه الكلمات نقابله we meet them or نراهم أو نقابلهم I forgot how do you say often again كثيرا أو كثيرا ولكن بعد ذلك كلمات جديد لا ظهر they don't show up نعم لا تظهر لذلك هي أصبح harder and harder تصبح أصعب وأصعب للتذكر. نعم. بالنسبة لي ليس مهم ليس مشكلة لأنني أنا استمع أن أقرأ قراءة أنا يمكن أن أعرف كثيرا حول وضع في الشرق الأوسط مشكلة بين بلدان في العالم العربية دائما مشاكل كثيرة هي أيضا هدفها goal هدفي one of my هدفي واحد من أهدافي ليس فقط أدرس اللغة لكي أدرس اللغة عبر اللغة يمكن أن أتعلم كثيرا من الشيء كثيرا التي بالنسبة لي مثير جدا لأنني أنا أعتقد أن في عندما ندرس اللغات لا يوجد أن get frustrated لا يجب أن تشعر بالإحباط تشعر بالإحباط تشعر to feel بالإحباط frustration أنا لا أشعر بالإحباط ليس فقط الهدف أوكي
يوما ما أنا أتمنى أن يمكن أن أتحدث بالطلاقة في اللغة العربية، ولكن هي في المستقبل. والآن أنا أستمع في أدرس في الآن أستمتع بالاستماع والقراءة. The process. نعم. process. عملية. هي جيد جدا. أنا يمكن أن أتحدث معك حول وضع في مصر، حول لغة، حول ثقافة عربية مصرية. ليس مشكلة. نعم، لكن متى تقول أنك وصلت لمستوى B2؟ متى تقول أوكي أنا وصلت الآن B2 في أي لغة، ليس فقط في العربية بشكل عام؟ عندما أنا يمكن أن استمع بودكاست من الجزيرة أو في لغة ثانية أو أخرى بدون أحتاج أن قراءة. نعم، تحتاج transcription أو يعني تحتاج كتابة النص. إذا أنا يمكن أنا مثلا أنا how do you say subscribe تشترك في البودكاست في اللغة العربية من الجزيرة. كل يوم أنا أرى بودكاست. إذا أنا استمع أنا أفهم 20%. أنا إذا أنا يمكن أن أعرف أن أفهم 80%. أوكي. يعني B2 بالنسبة لي. نعم. لا فقط أفهم، ولكن أنا يمكن أن أستخدم المفردات في النقاش، في الحوار. نعم. مع native speaker. How do you say native speaker? نعم، مع متحدثين أصليين. متحدثين أصليين. أصليين. أنا هي how do you say هي لازم أو أحتاج وقت. نعم. لأنني يجب أن أتحسن. I have to improve. أتحسن قدر my ability. okay. No. أحسن. Okay. Here I would say أحسن قدرتي على أحسن قدرتي للقراءة. للأسف بالنسبة لي حروف عربية صعبة. أوكي. لكن أنت تقرأ بشكل جيد جدا، يعني أنت تقرأ. أوكي. يوجد شيء هنا مهم، أنك لا تحب التشكيل. يعني معظم الناس عندما يتعلمون العربية يحبون التشكيل لأنهم يجدون أن هذا صعب جدا أن يقرأ بدون التشكيل، بدون الفاولز. ولكن أنت لا تحب التشكيل، أنت تقرأ بدون التشكيل. مشكلة هي في الجزيرة ليس تشكيل. لا يوجد. طبعا لأنه للمتحدثين الأصليين، هو ليس للناس الذين يريدون أن يتعلموا العربية. لذلك أنا أعتقد أن إذا أنا أعرف كلمة ما أوكي سيمكن أن I'll be able to pronounce it like أنطقها. أنطقها في اللغة الإسبانية. حتى لو لا أعرف الكلمة مثلا محمد إذا أنت
أنت سأدرس اللغة الإسبانية. كل كلمة أنت يمكن أن تقرأها، تنطقها بشكل صحيح. تنطقها. للأسف في اللغة العربية ليس الحال. نعم، لكن أيضا في الصينية أصعب. في الإنجليزية في الإنجليزية ليس الحال. أوكي. ليس الحال في الإنجليزية، ولكن في الإسبانية أوكي. and أحتاج وقت. يجب أن أقرأ كثيرا and شيئا فشيئا the brain gets used to it. How do you say the brain again? I always forget. المخ سيعتاد على الكلمات. So لذلك اللغة التركية إلى سهلة حتى إذا اللغة نفس ربما صعبة، ولكن فورا يمكن أن أقرأ. نعم، لكن أنت الآن لا تركز على التركية الآن، لا. فقط تركز على العربية والفارسية أعتقد. معظم الوقت أركز عن لغتين، ولكن أثناء 90 أيام اللغة العربية فقط. أوكي. ولكن لغتين يستخدمون نفس النظام كتابة. لذلك أنا هدفة واحدة هي أتحسن to improve. أتحسن مستوى أتحسن كثيرا للقراءة. لذلك أو عربية أو فارسية هي نفس الشيء. نعم، لكن القواعد واللغة مختلفة جدا. للأسف اللغة العربية صعبة جدا. اللغة الفارسية ليس صعبة، ولكن في اللغة العربية مفردات كبير جدا، قاعدة معقدة مقاربة compared to بالمقارنة مع مقارنة القاعدة في اللغة الفارسية ليس معقدة. قريبة من اللغات الأوروبية. قريبة من اللغات الأوروبية أو هندي أو في الهند. أنت درست الهندية؟ أو ليس بعد. أنا أحب وأتمنى أن قبل أو بعد إذا أنا يمكن أن reach أصل المستوى B2 في الفارسية العربية. اللغة القادمة سيكون الهند والأردو، لأنني أعتقد أن مع الفارسية العربية سيكون سهل أكثر أن أدرس الأردو، لأنني في الأردو يوجد كثير من الكلمات من العربية الفارسية. أيضا في الفارسية في التركية يوجد 15% كلمات من اللغة العربية. نعم. مساعدة. نعم، والآن أنت تعرف مفردات كثيرة في العربية، تعرف مفردات كثيرة جدا. أوكي، يعني على لينك كم عدد الكلمات النون ووردز أو الكلمات التي تعرفها في العربية؟ هي مثير.
في اللينك مشكلة هي في اللينك. أحيانا كلمة يوجد كلمة مع تشكيل أو كلمة بدون تشكيل. يعني how to say statistics الإحصائيات أو الأرقام هنا. We can say الأرقام. ليس صحيح. لأنني it's not accurate. ليس دقيقة. ليس دقيقة. يوجد كثيرا من الدبل كاونتينج. نعم. ولكن هي هدف أيضا، يعني هي هدف. أنا أريد أن أعرف كلمات أكثر. صحيح. بالنسبة لي ليس مشكلة، لأنني هي هدفها. and في اللينك عندي أعتقد عن 15,000. أوكي. نعم. 15,000 كلمة known word. I think we're frozen. Okay. نعم. 15,000. ولكن أنا أرى خمسين كلمات التي أعرف 15,000 فقط. لذلك مهم أن تغيير saved links 50,000 كلمات إلى known words كلمات التي أعرف. وهي مثير جدا. في الفارسية أعرف 5,000 ولكن مع 5,000 كلمات في الفارسية يبدو لي نفس المستوى كما في العربية مع 5. يعني في العربية أحتاج كثيرا من الكلمات كثيرا. نعم. اللغة العربية صعبة. نعم، لأن وأنت عندما تسجل كلمة when you record كلمة أنها known as known word يعني ممكن لو نستخدم تصريف مختلف للفعل يعني conjugation سيكون كلمة جديدة. يعني طبعا هذا طبيعي. تصريف is that conjugation? Yes. تصريف is conjugation. Okay. يعني سيكون كلمة جديدة، ولكن هو هدف جيد. يعني دائما نحب أن نعرف كلمات أكثر وأكثر، وصعب جدا أن يكون هناك نظام سيستم يكون دقيق في حساب عدد الكلمات. أعتقد مستحيل في العربية على الأقل. Struggling a bit here. Okay. Sorry, it was starting. Yeah, we'll start again. Okay. Yeah, I can repeat it. Okay. Yeah. أعتقد أن صعب جدا أن يكون هناك نظام أو سيستم يسجل عدد الكلمات بشكل دقيق، لأن لو التصريف تغير قليلا تصبح كلمة جديدة. صعب في كل اللغات أعتقد، ليس فقط في العربية لكن في ليس فقط في العربية، أيضا في الفارسية يوجد شكل الأفعال في الفارسية هي مختلفة. يوجد جزء الأفعال parts of the verb لا تغيير. جزء من الفعل لا يتغير. لا يتغير. and جزء أخرى تغير. أنا أعتقد لا أعرف، ولكن
بالنسبة للstatistics هي it has إثار. It has التأثير. How do you say it influences it? تؤثر على تؤثر على النتيجة. لذلك أنا أعتقد أن في كل لغة how do you say statistics الإحصائيات الأرقام let's say الأرقام numbers ليس it's not absolute هي نسبي it's just نسبية نسبية داخل اللغة لا يمكن أن مقاربة مع لغة أخرى. نعم لكن هي ما زالت هدف جيد لأن ممكن أن أوكي لو أنا مثلا أدرس لغة وأنا أدرس وأقرأ وأستمع كثيرا وأشعر أنني في نفس المستوى أشعر بالإحباط لكن لو أرى أني أعرف كلمات أكثر وأكثر هذا يعطيني دافع gives me موتيف يعني يعطيني دافع لأستمر في الدراسة. طيب أنا الآن إذا أنا أبدو الترانسكريبت من تكست نص في البودكاست الآن يوجد هي بودكاست حول السياسية حول السياسة اقتصادية مشكلة اجتماعية يوجد بين 15 17% كلمات الذي لا أعرفه في الواقع هي أقل لأنني هذه 15 how do you say it includes تشمل اسم البلد اسم الشخص اسم المدينة لذلك أنا أتذكر أن قبل 3 شهور كانوا 30%. لذلك أحيانا نعتقد أن ليس let's see if I can remember the word for progress. How do you say progress? I forgot. تقدم ليس تقدم ولكن يوجد تقدم. يوجد تقدم كبير يعني طبعا لأنني الطريق بين B1 و B2 طويل جدا لذلك عندما يمكن أن أرى رقم الكلمات يزيد يزيد هي مساعدة. It's a source of satisfaction. نوع من نوع يعني تشعر بالسعادة. You would not say satisfaction like yeah, I will be happy. هي مثير جدا إنسان how do you say sensitive like حساس لا نعرف لماذا اليوم أنا بسعادة. اوكي but سعيد. الشيء صغيرا يمكن أن تأثير can influence تؤثر كيف نشعر how we feel right so تؤثر على إحساسنا بالسعادة أو إحساس بالسعادة. لذلك
أنا أعتقد أن statistics هي and شيء أخرى كل يوم أنا أحاول أن how would I say to move أنتقل أو أنتقل إلى أو أنتقل move my words to noun. So كل يوم okay no أنقل sorry أنتقل like reflexive so أنقل الكلمات أو أحرك الكلمات من 100 كلمات كل يوم 100 كلمات اوكي 100 كلمة للنون او كلمات معروفة عندما لكن 100 كلمة كثير يعني كثيرا بالطبع بينما هذه الكلمات من جديد سأنسي okay I will forget them again ليس مشكلة ولكن أنا أحاول أن كل يوم كلمات جديدة مستوى واحدة مستوى ثانية مستوى ثلاثة وعندما أنا كل يوم في القسمة or the section في قسم مفردات في اللينك أنا so I sort أرتب مستوى ثلاثة فقط اوكي مستوى ثلاثة يعني تقريبا أعرفه تقريبا أعرفه بين يوجد 1000 كلمات نعم 1000 كلمة على الأقل so أنا أختار I choose بين 1000 كل يوم سأجد I will find سأجد 100 كلمات التي يمكن أن أقل أعرف ولكن أيضا أعرف إذا في المستقبل من جديد أرى هذه الكلمات لا أعرف أوكي من جديد مستوى ثلاثة ليس مشكلة ولكن هي هدف how do you say concrete هدف ثابت like هدف ثابت or there's another word anyway I forgot okay. anyway so كل يوم أنا يجب أن أفعل كل يوم يجب إذا في مثلا في الليل لا أعرف الساعة 10 and ماذا لم يفعل هذا يجب أن أفعل نعم يعني هي عادة هي عادة كل يوم يجب أن تسمع العربية اوكي وانت الان يعني اعتقد انت الان تشعر انك افضل كثيرا شيئا فشيئا اوكي شكرا جزيلا شكرا للحوار شكرا جزيلا دروس for the lessons or نعم and غدا how do you say عليك غدا no how do you say see you tomorrow أراك غدا أراك غدا